القصر اللي قدامنا ده كان الملك فاروق بنفسه عاوز ياخده مقابل انه يدي البشوية لصاحبه. لكن مين بقى صاحب القصر ده؟ تعالوا مع بعض نعرف الحكاية. القصر ده كان بتاع يوسف وهبي وكان حلم عمره. كان كل ما يسافر بره مصر يقعد يتخيل ويقول يا ترى هبني القصر ده على الطراز الامريكي ولا الفرنسي ولا الانجليزي. المهم انه كان بيحلم يبني قصر كبير على ذوقه. وبعد طلاقه من عائشة فهمي كان يوسف وهبي مفلس تماما، لكنه كان عاوز برضه يحقق حلم عمره، فاشترى حتة أرض في منطقة الهرم وكان بيسدد فلوسها بالتقسيط المريح. لكن برضه كان بيواجه صعوبة في تسديد القسط ده بعد ما بيدفع أجور الممثلين. لحد سنة 1932 كانت فترة نهضة الأفلام، وفضل ينتج أفلام ويمثل لحد ما كون ثروة كبيرة جدا قدر من خلالها يشتري 30 فدان في منطقة الهرم عشان يبني عليها قصر أحلامه، وقرر يبنيه وأخد منه 15 سنة. عمل القصر على 3 فيلل، كل فيلا على طراز من ال3 اللي كان محتار فيهم. والقصر على فكرة كان باعه يوسف وهبي وهو عايش لصاحب فندق جرين بلازا، والمكان اتحول لفندق، لكنه فضل عايش في الفيلا بتاعته لحد ما توفى.